سأحدثكم عن الله سبحانه وتعالى قليلا. يراك تعصيه فيصيب قلبك بالندم، ثم يلهمك الاستغفار فيغفر لك، ثم يرضى عنك فيبدل سيئاتك حسنات. ومن عظيم لطفه أيضا يراك مبتسما فيكتب لك أجرا، ويراك موجوعا فيغفر لك ذنبا. فما بين الذنب والأجر أنت محاط دائما بلطفه. إذا أراد الله شيئا تعطلت قوانين الحياة حينئذ. البحر لا يغرق والنار لا تحرق والجبل لا يعصم والحوت لا يهضم والعذراء تلد. لا تقل مستحيل، عن الله سبحانه وتعالى أحدثك. لو أحبك الله أحبك أهل السماوات والأرض، وسكنت الجنة قلبك قبل أن تسكنها أنت. إذا أحبك الله هداك وكفاك ووقاك. الله هو الركن والملجأ الوحيد، وهو أقرب إلينا من حبل الوريد. يرى زلاتنا فلا يفضحنا، بل يسترنا ويغفر لنا ويردنا إليه ردا جميلا. ولو أخطأت 99 مرة وأصبت بواحدة لغفر الله لك وقبل الواحدة.